اهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد على القناه ديالي. رجعت لكم بوصفه جديده، نتمنى الوصفات الاولى يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم. هاد المره غادي نبارطاجي معكم لا ريسيت ديال البطبوط. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. هي وصفه سهله مهله وفي متناول الجميع. جربوها وردوا عليا، وما تنساوش بارطاجيوها مع اصحابكم ومع احبابكم، واللي مازال ما اشتركش في القناه اشترك في القناه وفعل الجرس باش هكا يوصلكم الجديد ديالنا، وشجعونا بلي لايك ديالكم وبتعليقاتكم. وبصحه وراحه. نبداو على بركه الله. نقدم لكم المكونات اللي غنحتاجو في البطبوط ديالنا. غنحتاجو كاس ديال الماء دافي، وكاس ديال الحليب دافي، ومعلقه كبيره ديال الخميره، ومعلقه كبيره كذلك ديال السكر سنيده، ومعلقه صغيره ديال الملحه، وكاس ديال فينو، دقيق فينو. وهنا الدقيق الابيض غنديرو 2 ديال الكيسان. وهذا هو الكاس اللي عبرت به المكونات ديالنا كاملين. غنبداو اول حاجه بالماء سخون، ماء دافي استسمح، وغنزيدو عليه كاس ديال الحليب دافي، وغنزيدو عليه معلقه كبيره ديال الخميره الخبز، ومعلقه كبيره ديال السكر سنيده، ومعلقه صغيره ديال الملحه. ونخلطوا هاد المكونات كامله. هذه بحال الطريقه اللي درنا في العجين البيتزا. بالنسبه للناس اللي مازال ما شافوهاش غنخليها لكم في صندوق الوصف، ونخليها لكم في لو اي اللي كيطلع في الفيديو. كنخلطوا هاد المكونات مزيان حتى تذوب لينا الخميره في الحليب والماء بهذا الشكل هذا. ودابا غنزيدو فينو. هنا عندي كاس ديال فينو الدقيق الاصفر، ونخلطو كذلك بالضرب اليدوي. كما كتشوفوا معنا المكونات سهله والطريقه كذلك اسهل. كنحركو مزيان، ومن بعد كنزيدو كاس ديال الدقيق الابيض. بسم الله. من بعد ما تجانسوا لينا المكونات في هذا الخليط، غادي نخليو دابا الخليط ديالنا يرتاح شويه. غنخليوه مده 10 ديال الدقائق، ونغطيوه بفيلم اليمونتير على هذا الشكل هذا. من بعد ما خلينا الخليط ديالنا 10 ديال الدقائق حتى تفاعلات الخميره كما كتشوفوا معنا، دابا غادي نزيدو كاس ديال الدقيق، من بعد ما ضفنا كاس ديال الطحين الابيض غادي نخلطوا المكونات كامله بيدينا بحال هكا. وبالنسبه للناس اللي عندهم عجانه يقدروا يستعملوا العجانه، يكون من الافضل. والدقيق كنبقاو نزيدو على حسب الخليط حتى كتجمع لنا العجينه. في الاخر غادي نقول لكم تقريبا شحال في الطوطال ديال الكيسان اللي استعملت ديال الدقيق الابيض باش جمعت العجينه ديالي. كيف ما كتشوفوا معايا مازال الخليط ديالي مازال ما تجمعش مزيان العجينه ديالي. غنبقى غادا وكنزيد طحين حتى تجمع، وما نزيدوش عاوتاني بزاف باش ما يعقدش لينا العجينه، باش العجينه ما تجيش قاصحه، حيت البطبوط كيبغي العجينه تكون رطبه باش كيجيونا الطيبطات ديالنا كيجيو هشيشين.
من بعد ما جمعنا العجين ديالنا ودلكناه مزيان، دابا غادي نغطيوها ونخليوها مده 10 ديال الدقائق على ما تخمر شويه. على هذا الشكل هذا. من بعد ما دازت 10 ديال الدقائق كيف ما كتشوفوا معنا العجينه ديالنا ضاعف الحجم ديالها، دونك خمرات. نحطوا الزيت ديالنا على جنب ونرشوا البلان طرافاي ديالنا شويه ديال الدقيق، ما نكثروش بزاف باش ما تقصحناش العجينه، ونخرجوا داك الغاز اللي تكون في العجينه بهذه الطريقه. نخرجوا العجينه ديالنا من البول فاش خدمنا بحال هكا. نحاولوا نخرجوا هذاك الغاز ونحاولوا نديروا لها بهذه الطريقه. وكيبقى الحجم ديال الضبوط على حسب الذوق، كاين اللي كيبغيه يجيو كبيبرين، كاين اللي كيبغيهم صغار. صافي. من بعد ما ايطالينا العجين ديالنا على هذا الشكل غنبداو نقطعو دي مورسو. على هذا الشكل هذا ونحطوهم هكا اون فاس معايا، نستفهم. وبنفس الطريقه غادي نخدموا الاخرين بهذا الشكل بحال هكا، كنديروا بحال بويقه. وصافي كنكملوا على هذا الشكل هذا حتى كنقادوا الضبوط ديالنا كامل. من بعد ما كورنا العجين ديالنا كويرات هكا صغار، درت ديفيرون فورما. غادي تلاحظوا كاينين وحدات كبيبرين شويه، وحدين مويان، وحدين صغار بزاف، باش تشوفوا كاع الاشكالات اللي نقدروا نديروهم للعجين اللي وجدنا اليوم ديال البطبوط. نبداو على بركه الله. نرشوا شويه ديال الدقيق فينو وغنبداو ندلكو وحده بوحده على هذا الشكل هذا. خصها ما تجي لا غليظه لا رقيقه، السمك ديالها خصو يجي على هذا الشكل اللي غنوريكم دابا. كنحاولوا نخليوها على شكل دائري، وحنا كنخدموها وكنطلقوها وكنلاحظوا واش لاصقه لنا في البلان طرافاي ديالنا ولا لا. كنبقاو ندلكو العجين ديالنا على هذا الشكل هذا
حتى كنحاولوا نرققوه، ما نرققوهش بزاف وما نخليوهش او ميم طون غليظ. نحاولوا نخليوه على شكل دائري بحال هكا، كيجي السمك ديالو ما غليظ ما رقيق. وكنحطوه في زيت هكا نقي، وندوزو للبطيب العجينات الاخرين الكويرات الاخرين، ونديرو نفس الطريقه، نرشو شويه ديال الفينو ونبداو وغادي نديرو هاد الطريقه بالنسبه لكاع العجين اللي بقى لينا، ونخليوهم واحد مده 10 ديال الدقائق يرتاح فيها العجينه وتخمر، وعاد نبداو نطيبوهم في المقلاه ديالنا اللي غادي نوريكم الشكل من بعد هاد لا سيكونس. دابا من بعد ما دلكنا البطيبطات ديالنا على هذا الشكل هذا، كما كتشوفوا كاينين شكيلات صغار وكاين شكيلات كبيبرين شويه وكاينين شي وحدين موين. هادو غادي نغطيوهم وغادي نخليهم واحد 10 ديال الدقائق على ما يخمروا، وعاد نبداو نطيبوهم وغتكتشفوا معنا الطريقه اللي غادي نطيبوهم بها بعد قليل. هذا هو الشكل ديال البطبوط ديالنا من بعد ما خمر. دابا غادي نحطوه في المقلاة ديالنا وحده بوحده. بسم الله. على هذا الشكل هذا. كيف ما شفتوا معنا بعد ما حطينا البطبوط فوق المقله ديالنا كيتنفخ هكا، كيجي رائع. شو كي داير منفوخ وكيجي خاوي من الداخل وكيجي لذيذ في الشكل ديالو وحتى في المذاق ديالو. كيمكن لكم تعمروه بالحشوه اللي بغيتو، تقدروا تعمروه بحشوه بارده ولا حشوه سخونه، يعني تقدروا ديروه بالطون والمايس والخيزو محكوك ومطيشه وبصله حسب الذوق، والانسان يقدر يدير فيه كذلك كفيته صوتي مع البصيله ومع ليغوم. صافي من بعد ما البطبوط ديالنا بدا كيتنفخ على هذا الشكل هذا، كنحطوه في طبق التقديم. قبل ما يتحرق لينا كيف ما كتشوفوا معنا هذه هي النتيجه النهائيه ديال البطبوط ديالنا. هانتوما كيجي منفوخ، وباش تعمروا الحشوه ديالكم كتحلوه بهذه الطريقه بالموس، وهانتوما من الداخل كيف كيجي رائع، تيجي خاوي وهشيش. نتمنى هاد الوصفه تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تشجعونا بدي لايك ودي كومونتير وتبارطاجيو الوصفه مع صحابكم وتهلاو في راسكم، وما تنساوش تشتركوا في القناه. بالصحه والراحه.